السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سعيد من قناة نيو سيستم تكنولوجي. ان شاء الله النهاردة هنتكلم على 2 فانكشن بيخصوا list data type، وهما المن والماكس. ايه هما المن والماكس؟ اول حاجة هناخدها وهي المن. المن هو انك تقدر ترجع قيمة من الليست الخاصة بيك بس تكون اقل قيمة. بمعنى لو احنا هنا كتبنا list من ماكس وادينا له اي قيمة عشوائية، مثلا 9 6 3 8 7 4، بعدين رحنا عملنا print وكتبنا الفانكشن اللي اسمها من، وكتبنا جواها list من max واتكينا انتر. طبع لنا اقل رقم موجود جوه الليستة دي وهو 3. طيب لو احنا اخدنا نفس الكود كده بعدين غيرنا المن دي لماكس، تعالى نشوف ايه اللي ممكن يحصل. طبعا لنا اكبر قيمة موجودة في list data type. ده ممكن نستفيد منه في ايه؟ ده ممكن نستفيد منه في عملية السورتنج اللي احنا بنستخدمها في الداتا ستراكشر. اشوفكم في فيديو جاي، وسلام.